في بعض الأحيان قد نحتاج إلى تعديل العلاقات التي قمنا بإنشائها ويمكننا تعديل العلاقات بين الجداول بسهولة وذلك بفتح القائمة Relationships واختيار Edit Relationships أو بالضغط بالمؤشر ضغطا مزدوجا في أي موضع خالي داخل النافذة Relationships فيظهر المربع الحواري Edit Relationships ومن القائمة Table & Curie نختار الجدول الذي نريد إظهار العلاقة الخاصة به فيظهر الجدول المرتبط بالجدول الذي اخترناه من القائمة Related Table & Curie كما تظهر الحقول المستخدمة في إنشاء العلاقة بين هذان الجدولان في هذا الجزء ويمكننا إجراء أي التعديلات نريدها على هذه العلاقة حيث يمكننا تغيير الحقول المستخدمة في إنشاء العلاقة من خلال هذه القوائم كما يمكن تغيير أي من الخيارات الموجودة بهذا الجزء كما يمكن أيضا تغيير نوع العلاقة بين هذان الجدولان بالضغط على المفتاح Join Type واختيار نوع العلاقة الذي نريده من المربع الحواري Join Properties وباستخدام المفتاح Create New يمكننا إنشاء علاقة جديدة فإذا أردنا على سبيل المثال إنشاء علاقة بين جدول العملاء Customer وجدول الطلبيات Orders وهي علاقة من النوع One Too Many كما ذكرنا من قبل نضغط على المفتاح Create New ومن القائمة Left Table Name في هذا المربع الحواري نختار الجدول الأساسي وهو الجدول Customers ومن القائمة Right Table Name نختار الجدول الذي نريد ربطه بهذا الجدول وهو الجدول Orders ومن القائمة Left Column Name نختار الحق الذي نريد استخدامه في إنشاء العلاقة والموجود بالجدول Customers ومن القائمة Right Column Name نختار الحق الذي نريد استخدامه في إنشاء العلاقة والموجود بالجدول Orders ثم نضغط على المفتاح OK ومن هذا الجزء نختار Enforce Referential Integrity لفرض التكامل المرجعي ثم نختار Cascade Update Related Fields ونضغط على المفتاح Create فيتم إنشاء العلاقة من النوع One Too Many بين الجدولين Customers والجدول Orders ويمكننا تعديل العلاقة وخواصها مباشرة بالضغط المزدوج على الخط الممثل لهذه العلاقة فيظهر المربع الحواري Edit Relationships الذي يمكن من خلاله عمل التعديلات التي نريدها على العلاقات وفيما بعد إذا أردنا حذف العلاقات نضغط بالمؤشر على الخط الممثل للعلاقة التي نريد حذفها ثم نضغط على المفتاح Delete من لوحة المفاتيح فتظهر رسالة تخبرنا بأنه سيتم حذف العلاقة المختارة من قاعدة البيانات فنضغط على المفتاح Yes فيتم حذف العلاقة التي قمنا باختيارها ترجمة نانسي قنقر